14 كانون الثاني 2020، جمعية المصارف عم تولع. صندوق السيادة باب لإعادة باب. نعم، إعادة إدارة ال corporatization تبع المؤسسات الدولة. نعم. يعني تشركة مؤسسات الدولة، في منهم بالقانون. أي خطة تعافي تستثني الدولة من المسؤولية ستأتي على حساب المودعين، لأنه مستحيل تكب المودعين تقول لهم روحوا دبروا حالكم أنتم البنوك بس، بالوقت اللي في هذا الكم من الأموال للمصارف محطوطة عند الدولة. نعم، لهذا السبب اليوم محطوطة بالمصرف المركزي. طيب، اليوم إذا بدنا نستعمل أصول الدولة لنرجع نسكر جزء من هيدا العجز على الأقل اللي على عاتق الدولة، يلي ما بنكبه على المودعين والمصارف بس يدبروا حالهم فيهم. أكيد المصارف بدها تعيد تكوين رأس مالها إلى حد ما، بس ما بيكفي هالشيء هيدا. ما بدنا نحمل المودع لحاله والمواطن لحاله، الدولة بدها تحمل مسؤوليتها من أصولها. الحل بيجي من بيع أملاك الدولة. المهم هالسيولة هاي بتيجي من برا مش من لبنان. بس بالوضع الحالي اليوم وبوضع هذه الطبقة السياسية والمؤسسات الرقابية المهترئة، نحن عندنا كثير شكوك بهذا الموضوع، وبنعتبر انه ممكن يكون حتى الصندوق السيادي، حتى الصندوق السيادي يعني كله. كفى.